السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، وقل ربي زدني علما. اهلا وسهلا بكم، معاكم اسلام جابر. موضوع النهارده موضوع اجمل ما يمكن، وهو ازاي تحمل نظام التشغيل اندرويد تي في على الكمبيوتر. الاندرويد تي في ده اللي هو نظام الاندرويد اللي موجود على الشاشات السمارت او اللي موجود على اجهزة التي في بوكس. النظام ده جميل جدا وبصراحة ممتاز اوي في تشغيله. النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نحمله وازاي نثبته على الفلاشة بتاعتنا، بحيث انت لما تركب الفلاشة بتاعتك في اي كيسة نظام التشغيل ده يشتغل معاك بكل سهولة، لانه بصراحة ممتاز جدا. احنا في نظام التشغيل ده محتاجين حاجتين مهمين جدا. طبعا محتاجين نظام التشغيل اندرويد تي في، ده موضوع خلصان، لان طبعا لازم نحمل نظام التشغيل. ادي اول نقطة. تاني نقطة، الاداة اللي هنعمل بيها بوت على الفلاشة بتاعتنا بحيث ان هي تبقى بوت بنظام الاندرويد تي في. يلا بسم الله نبدأ. اول حاجة هندخل على الموقع ده، انا طبعا هسيب لكم الموقع ده في الوصف تحت. اول حاجة هنحمل نظام التشغيل من هنا، نضغط كده يفتح معانا، ننتظر. بعد كده هضغط على تنزيل. هو مساحته تقريبا زي ما انتم شايفين تقريبا كده جيجا. نضغط هنا. هو كده زي ما انتم شايفين الراجل بيحمل معايا. طبعا انا محمل نظام التشغيل ده فهوقف التحميل. بعد كده هرجع على نفس الصفحة اللي انا كنت فاتحها، طبعا زي ما اتفقنا هسيب لكم اللينك بتاعها في الوصف تحت. هنزل احمل الاداة من هنا، هضغط هنا وبعد كده هنزل هنا اهو، هضغط هنا احمل الاداة. الاداة هتتحمل معايا واحفظها عندي. يبقى اذا كده خلصنا من تحميل الاداة ونظام التشغيل. طيب احنا دلوقتي هنعملها بوت ازاي على الفلاشة بتاعتنا؟ اول حاجة نضغط كليكتين على الاداة بتاعتنا وبعد كده يس. وطبعا هركب الفلاشة بتاعتي، المفروض ما تقلش عن 8 جيجا. الفلاشة اللي معايا 32 جيجا. هركب الفلاشة وانتظر لحد ما تقرا معايا. هيقرا الفلاشة بتاعتي دلوقتي اهو زي ما احنا اتفقنا، قرا الفلاشة اهو. وبعد كده هضغط سيلكت. انا حاطط النسخة بتاعتي على الديسكتوب اندرويد تي في، هضغط عليها وبعد كده هضغط على كلمة ستارت وانتظر لحد ما يخلص معايا ان الفلاشة بتاعتي تبقى بوت بنظام الاندرويد تي في. هضغط ستارت وانتظر. يس. بعد كده اوكي اوكي وانتظر لحد ما يحمل معايا نظام الاندرويد تي في على الفلاشة ويخليها لي بوت. هو كده حمل نظام التشغيل الاندرويد تي في على الفلاشة وخلى الفلاشة بوت بنظام الاندرويد تي في. الخطوة اللي بعد كده هنضغط على كلمة كلوز ونعمل ريستارت او اعادة تشغيل، ونتبع مع بعض الخطوات اللي هنعملها عشان نخلي الفلاشة بتاعتنا بوت بنظام الاندرويد. كده احنا عملنا ريستارت للجهاز بتاعنا، وبالنسبة لي انا هضغط على F12 عشان اخش على بوت الفلاشة اللي احنا عملناها يو اس بي اتش دي دي. بعد كده هضغط انتر. دلوقتي هو دخل معايا على الفلاشة. في دلوقتي قدامي اختيارين. اول اختيار ان انا اخش على الاختيار اللي قدامي ده واضغط انتر ويدخل معايا دايركت على نسخة الاندرويد تي في. وبعد كده في اختيار تاني انا من خلاله ممكن انزله على فلاشة تانية. طبعا انت بتسألني دلوقتي سؤال بديهي وحقك طبعا، هتقولي دلوقتي ما انا اضغط انتر واخش على طول. هقول لحضرتك على حاجة، انت هتضغط على طول وهتخش على النظام، بس في كل مرة هتدخل فيها على نظام الاندرويد تي في هيطلب منك الواي فاي بتاع الشبكة، وهيطلب منك اليوزر نيم والباسورد بتوع الايميل
الايميل بتاعك بتاع الجيميل، واي اعدادات انت عاملها هتعيدها من جديد. ده اللي بيفرق عن الاختيار التاني. يعني انت لو دوست انتر هيدخل معاك مفيش مشكله، لكن زي ما انا قلت لك في كل مره هيطلب منك اليوزر نيم والباسورد بتوع الشبكه، وهيطلب منك اليوزر نيم والباسورد بتوع الجيميل، وبعد كده اي اعدادات انت عملتها هتعيد عملها من تاني. كده اتفقنا؟ طيب انت عايز تريح دماغك من الكلام ده وتحمله على فلاشه، كل حاجه انت هتعملها هتتحفظ على النظام ده. هتعمل ايه؟ تابع معايا الخطوات. هننزل هنا رابع اختيار Advanced Option ونضغط انتر، وبعد كده برضو هننزل على رابع اختيار ونضغط انتر وانتظر. ما اعملش اي حاجة وانتظر لحد ما يخلص. طيب تمام. هو هنا قاري الهارد بتاعي وقاري الفلاشة اللي عليها نظام الاندرويد. هو هنا النجمة دي بيقول لي ما ينفعش تحمل نظام الاندرويد اللي انت هتحمله على الفلاشة على نفس الفلاشة. النجمة دي معناها كده بيقول لي عايز تحمله على الهارد بتاعك مفيش مشكلة. هنا خد بالك عشان ما ترجعش تقول لي الهارد بتاعك فرمت. لو انت ضغطت انتر هتلاقيه عمل فورمات للهارد وقسمه لبارتيشن واحد وحمل عليه نظام الاندرويد. كده تمام؟ عشان ما تعملش الغلطة دي وتقعد تقول اسلام قال لي واسلام ضيع لي البيانات. انا بحذر حضرتك اهو. لو انت دخلت على هارد ديسك دي اللي هو عندي 320 وضغطت انتر، انت كده عملت عملية فورمات الهارد بتاعك. كده كل الداتا اللي عندك بنظام التشغيل اللي عندك اتمسح، واللي هيستحوذ على الجهاز او اللي هينزل على الجهاز نظام الاندرويد تي في. طيب احنا دلوقتي نعمل ايه؟ زي ما اتفقنا في الاول يكون معانا فلاشتين، اول فلاشة عليها نظام وتاني فلاشة اللي هنحمل عليها او هنثبت عليها النظام. دلوقتي انا هركب الفلاشة التانية. كده ركبت الفلاشة التانية اهي. طيب اعمل ايه؟ اجي هنا على كنسل بالكيبورد كده واضغط عليها. زي ما انتم شايفين ارى الفلاشة اللي هي 16 جيجا. هنزل وبعد كده هضغط انتر، وهنا اهو هختار يس وهنتظر. كده هو خلص عملية الفورمات. انتظر ما اضغطش على اي حاجة. كده هو بيعمل ايه؟ بيعمل عملية تثبيت لنظام الاندرويد تي في على الفلاشة التانية اللي احنا حملناها. بيحمل النظام منين؟ من الفلاشة الاولانية. يبقى بيثبت نظام التشغيل اندرويد تي في من الفلاشة الاولى للفلاشة التانية. ننتظر برضو لحد ما يخلص. كده هو خلص عملية تثبيت، وهنا بيعمل عملية المزامنة، فننتظر لحد ما يخلص خالص. برضو كده هو خلص تثبيت نظام اندرويد تي في. انا قدامي حل من اتنين: اضغط انتر واخش على النظام على طول، او انزل تحت واعمل عملية ريبوت او عملية ريستارت للجهاز. انا هدخل على النظام واضغط انتر. كده نظام الاندرويد تي في بيفتح معايا. هنتظر لحد ما يفتح معايا نظام التشغيل اندرويد تي في. النظام ده يا جماعة ممتاز جدا وسهل جدا وحلو جدا لو انت بتحب مشاهدة الفيديوهات، سواء كانت على اليوتيوب او اي موقع لمشاهدة الفيديوهات. بصراحة حاجة فوق الممتازة. هنا هختار اللغة بتاعتي. انا هختار اللغة العربية. اضغط انتر. كده انا مركب كابل النت بتاعي، مش محتاج الواي فاي. لو انت مركب واي فاي اكتب الباسورد. تم الاتصال بنجاح. جاري البحث عن تحديثات، لو لقى تحديث هيجيبه، ما لقاش هيفتح معايا نظام التشغيل عادي. تسجيل الدخول، متابعة، وبعد كده هكتب الايميل بتاعي، اكتب الباسورد التالي، قبول، نعم. كلها حاجات بسيطة في الاعدادات انت هتعملها زي ما انت عايز. هقول له اندرويد تي في، اختارها، انتر. افضل اضغط انتر لحد ما يفتح معايا. تم. هنا بيقول لي جاري اضافة اللمسات النهائية. هنتظر. كده نظام الاندرويد تي في فتح معايا، ودي الواجهة بتاعته. هنا الاعدادات،
دي كأنها شاشة اندرويد بالظبط، نفس الشكل ونفس الاعدادات. نظام تشغيل فوق الممتاز، مريح جدا في الاستخدام لو انت بتحب مشاهدة الفيديوهات بصراحة فوق الممتاز. هنا على سبيل المثال جايب لي الفلاشة، حاجة ممتازة ممتازة. اقدر دلوقتي اعمل شات داون. وبكده احنا شرحنا ازاي تحمل نظام التشغيل اندرويد تي في من الموقع، وازاي تخلي الفلاشة بتاعتك بوت بنظام الاندرويد تي في، وازاي نشغل نظام الاندرويد تي في. انت بعد كده محتاج تظبط اي حاجة في نظام التشغيل ده كاعدادات او تحميلات، انت براحتك، لكن انا حبيت اوريك صورة من داخل النظام. وبكده انتهينا من موضوع النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو اول مرة تشوف القناة ما تنساش الاشتراك او السبسكرايب. اشوفكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم.